عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم لحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 371. ولا زلنا مع اضحك مع هجس البيهقي في الإسراء والمعراج، هذه الحلقة الرابعة. ونذكركم بقوله جل وعلا سبحانه وتعالى: ومن أظلم من افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاء وليس في جهنم مثوى للكافرين. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. الآية 68 و 69 من سورة العنكبوت. نذكركم بأن الذين يفترون على الله الكذب هم أظلم الناس، لأنهم يظلمون رب العزة جل وعلا، يعني يفترون كذبا عليه ويكذبون بآياته. ومنهم هذا البيهقي في هجصه عن الإسراء والمعراج. في رواية تانية بقى قال: حدثنا الأخ عن ابن عباس قال صلى الله عليه وسلم: لما أسري بي مرت بي رائحة طيبة، فقلت: ما هذه الرائحة؟ طب قال لي مين؟ ما قالش بقى مين اللي رد عليه. قال: ماشطة بنت فرعون وأولادها، سقط المشط من يدها فقالت بسم الله، فقالت بنت فرعون: أبي. فالمشطة قالت لها: ربي وربك ورب أبيك. قالت: أو لك رب غير أبي؟ قالت: نعم، ربي وربك ورب أبيك الله. قال: فدعاها اللي هو فرعون فقال: ألك رب غيري؟ قالت: نعم، ربي وربك الله عز وجل. قال: فأمر ببقرة من نحاس فأحميت، ثم أمر بها أن تلقى فيها. قالت: إني إليك حاجة. قال: ما هي؟ قال: تجمع عظامي وعظام ولدي في موضع. قال: ذلك لك لما لك علينا من الحق. فأمر بهم فألقوا واحدا حتى بلغ رضيعا فيهم. فقال: يا أمة قاعي ولا تقاعسي، فإنك على الحق. قال: وتكلم أربعة من المهد وهم صغار، وهذا شاهد يوسف وصاحب جريج وعيسى بن مريم، وإسناد مش عارف إيه، إسناد لا بأس به ولم يخرجوه. الهلس ده بقى قال لك عليه إن هو إسناد لا بأس به، الكلام ده يعني قال لك ذاتس أوكي، ده صح. في بقى هنا بقى إيه، إن هو بقول لك النبي لما راح شم ريحة طيبة، إيه دي؟ قال لك ديت ريحة ماشطة بنت فرعون. وبعدين سقط المشط من يدها، فلما قالت بسم الله فبنت فرعون قالت لها: مين الله؟ ألا ده رب، يعني أبو ربك. هي بتفكر ان ابوها هو الرب، يعني الى اخر الكلام ده. وبعدين بقى جه فرعون وراح يعني معذبها ورميها ورمى عيالها والى اخر الكلام ده. طبعا الكلام ده كله بقى يعني كما قلنا من قبل، هذه هي يعني احاديث القصاص. القصاص كان يقعد ويحكي، يقول لك مشط بنت فرعون والى اخر الكلام ده. طب هما كان ايه اللي عرفهم بهذا الكلام؟ لكن جه بقى البيهقي وراح حط الكلام ده كله ضمن ان النبي وهو ماشي فشم ريحه الى جديد، ده ريحه الست المشطه بتاعت بنت فرعون. في بعد كده تاني حديث تاني للبيهقي، في رواه كذا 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 الى اخر الكلام ده. قال: لما اسري برسول صلى الله عليه وسلم فانتهى الى سدره المنتهى في السماء السادسه. الله، شوف هنا سدره المنتهى عملوها في السماء السادسه، قبل كده هي بعد السماء السابعه. ولا ينتهي ما يصعد به حتى يقبض منها، ولا ينتهي ما يهبط به من فوقها حتى يقبض. يعني عند سدر المنتهى دي اللي هي الشجرة ديت، يعني كل حاجة بتطلع فوق بتدنها وبتنزل بترجع لها. المهم، وبقول لك ده معناه بقى إذا غشى سدرتها ما يغشى. يعني ربنا سبحانه وتعالى حين قال إذا غشى سدرتها ما يغشى في سورة النجم، يعني ده يعني كلام لا نستطيع أن نتخيله، لكن هم عملوا له بقى الهجس بتاعهم. قال: غشاها فراش من ذهب. يعني قال لك اللي ما يغشى له ده فراش من ذهب. وأعطي رسول الله صلى الله عليه وسلم الصلوات الخمس وخواتيم سورة البقرة، وغفر لمن يشرك به المقحمات الكبائر. يعني إذن في أن هناك بقى الصلوات الخمس وخواتيم سورة البقرة، وبعدين غفران لمن لا يشرك بالله شيئا. وده الحديث ده رواه مسلم في صحيحه على حسب كلام الشيخ ابن كثير. وبعدين ثم قال البيهقي: هذا لا ذكر عبد الله مسعود الى اخره، وقد رواه كذا الى اخره الى اخره.
وبعدين بيروي البيهقي حديث تاني او فيلم تاني، يقول لك ايه: أتاني جبريل عليه السلام بدابته فوق الحمار ودون البغل فحمل عليه، فإذا انطلق يهوي بنا كلما صعد عقبة استوت رجلاه وكذلك مع يديه، وإذا هبط استوت يداه مع رجليه، حتى مرنا برجل طوال صبت كأنه من رجال أزل، فرفع صوته وقل أكرمته وفضلته فدفع عليه في السلام عليه فرفع هذا. قال: هذا أحمد. قال: مرحبا النبي الأمي العربي الذي بلغ رسالة. قلت: من هذا يا جبريل؟ قال: هذا موسى بن عمران. يعني هو هنا بقى وهو ماشي، ده يعني المفروض ان ده قبل ما يخش ما يطلع السماء يعني، فقابل موسى بن عمران، فجاب كلام تاني خالص مختلف عن موسى. قال: هذا موسى بن عمران. قلت: ومن يعاتب؟ ما هو بقول لك يعني عمال بيعاتب، يقول لك اكرمته وفضلته، عمال بيعاتب. قال: بيعاتب مين؟ قال: يعاتب ربه فيك. ده يعني عمال بيعاتب ربنا فيك. مش عارف ليه عاملين موسى ضد النبي. وفي طبعا في موضوع تاني بيجعلوا موسى بيعلم عن الصلاة وعن أمة محمد أكتر من ربنا سبحانه وتعالى، استغفر الله العظيم. هنا بقى إن هو بيعاتب ربنا. بيعاتب ربنا إيه؟ بسبب محمد. قال: يعاتب ربه فيك. قلت: ويرفع صوته على ربه؟ قال: إن الله عرف له حدته. يعني ده بيرفع صوته على ربنا. قال لك لا، هو كان يعني إيه؟ كان يعني بيغضب وبيبقى حالته صعبة أوي. قال: ثم اندفعنا حتى مررنا بشجرة كان ثمرها الصرح من تحتها شيخ وعياله. قال جبريل: اعمد إلى أبيك إبراهيم. يعني راح بقى ليه إبراهيم قاعد تحت شجرة، فدفعنا فسلمنا فرد عليه السلام وقال: من معك؟ قال: هذا ابنك أحمد. يعني مش كان عارف بقى مين اللي معاه. قال: مرحبا من النبي الأمي الذي بلغ رسالة ربه ونصح الأمة. طب لما هو عارف كده بقى بيسأل عنه ليه؟ يا بني إنك لاقي ربك ليلة وأن أمتك هي خير الأمم وأضعفها، فإن استطعت أن تكون حاجتك أو جلها في أمتك فافعل. يعني وصل له أمك دي أحسن أمة وأضعف أمة. طب إزاي؟ المهم هو كده وخلاص. فلو رحت لربنا وهتقابله يعني إيه، خلي الدعاء لك لصالح أمتك. فنزلت في روضة الدعاء في الحلقة التي باب المسجد. إذا ده كله قبل ما يروح ما يطلع السماء، ده كله هو في سكته للمسجد الأقصى بتاعه. حتى انتهى المسجد الاقصى فنزلت فربطت الدابه في الحلقه التي في باب المسجد التي كانت الانبياء تربط بها، يعني ده الباركنج بتاع الانبياء. ثم دخلت المسجد فعرفت النبيين من بين قائم وراكع وساجد. ويعني راح بقى المسجد ليه كل النبيين ده بيصلوا، مش بيصلوا جماعه، لا ده بيصلي لوحده وده بيصلي لوحده الى اخر كده. ثم تاتوا بكاسين من عسل ولبن فاخذت اللبن فشربت وقصبت الفطره الى اخر العك ده كله. إذا احنا في كل شوية مع عمك الشيخ البيهقي بنلاقي فيلم وفيه اختلافات وما عندهمش دم. يعني انت ازاي تحط روايات وروايات مختلفة؟ يعني حتى الكذب ممكن يكون كذب متناسق، لكن لا، دول كذبة وجهلة أيضا. ومن أسف أنهم يعني قد أصبحوا أربابا للسنيين كما للشيعة أرباب من نفس الطائفة، وللصوفية أرباب من نفس الطائفة الذين يكذبون على الله سبحانه وتعالى ويفترون عليه كذبا ويكذبون بآياته. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية وفي قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن في كل ما تسألون عنه. لا تنسوا المشاركة بالشير ولايك. وعليكم السلام.